تعالوا ننسى دوري الابطال شويه ونشوف ايه اللي حصل في الدوري الاوروبي. ايه يا جماعه الماتش ده، الماتش من اوله لاخره ممتع، وكمان الماتش طول لحد الاكسترا تايم. الفكره بقى ان في اول الماتش تقول ان اليونايتد حسم المكسب وجاب جونين ومجموع الاهداف ب 4-2 لليونايتد. بعد كده نادي ليون رجع وسجل كمان التعادل، ولكن بصراحه قبل ما يجي جون التعادل وكده وان انا كان عامل ماتش خطير وشال كور كتير كانت مؤكده. بعد بقى هدف التعادل والماتش لسه خطير تلاقي اللاعب توليسو اتطرد. خلاص بقى ساعتها طول الماتش بقى سهل لليونايتد، يروحوا للاكسترا تايم وتلاقي نادي ليون هو اللي بيستحوذ ويروح هجمات على اليونايتد ويسجلوا كمان هدف، وبعد كده يروحوا هجمه كمان على اليونايتد واخدوا ضربه جزاء ويسجلوا الهدف الرابع ويبقى مجموع الاهداف 6-4 لنادي ليون. تلاقي اليونايتد رجع يقول لك لا لسه الماتش لسه ما خلصش، ويروح هجمه على نادي ليون وياخدوا ضربه جزاء ويسجلوا، وبعد كده هجمه كمان ويسجلوا هدف التعادل عن طريق ماينو في الدقيقه 119 و10 ثواني، وبقى المجموع الكلي 6-6. ويجي اللاعب اللي ما كانش حد متوقع انه يسجل وهو هاري ماجواير، يقول لك لا لسه فيها كمان جون ويسجل هدف رأسية في الجون ويحسم المكسب لليونايتد خلاص.